السجادة، الكاليوس، القطيفة، ودول أشهر 3 أسماء للنبات ده. باختصار ومن الآخر، يفضل وضع النبات ده في أشعة شمس مباشرة من 2 ل3 ساعات يوميا. رش النبات بالبخاخ عشان النبات ده بيحب الرطوبة العالية. الري بانتظام عند جفاف سطح التربة. أهم حاجة التسميد كل 30 يوم بسماد NPK. قص الأزهار والشماريخ الموجودة على النبات أول بأول. اوعى تسيبها، عشان الشماريخ والأزهار دي بتاخد من الغذاء اللي رايح للنبات كله. ومن الآخر، لو عملت أي حاجة غير اللي أنا قلتها دي، يبقى النبات كل سنة وانت طيب. آخر حاجة أحب أنصح حضرتك بيها، إن النبات ده ما بيحبش الصقيع، ولا بيحب البرد، ولا بيحب التيارات الهوائية. عشان كده يفضل وضعه داخل المنزل في الشتاء. بالنسبة لطريقة الإكسار، فما فيش أسهل من كده. الطريقة سهلة وبسيطة. كمل بس معايا وركز معايا في الفيديو. أهم حاجة تختار عقلة تكون فايقة ورايقة ومش متضايقة، يعني ما فيهاش أي عيوب وما فيهاش أي مشاكل، ولا تجعد في الأوراق ولا التفاف في الأوراق. وتتأكد إن العقلة مش بتعاني من أي مشاكل أو إصابات نهائيا. عشان ينجح معاك من الآخر، تختار العقلة اللي صحتها بومب. أهم حاجة تكون العقلة من 7 ل10 سنتي، ما تقلش عن 7 سنتي ولا تزيد عن 10 سنتي. حضرتك من غير قياس، يعني قد كف ايدك كده بالظبط، وممكن ازيد حاجة بسيطة، لكن اقل من كده ممكن تفشل معاك انت وحظك. وزي ما بقول في كل فيديوهاتي، قبل ما تعمل عملية تجذير او اكسار او استنساخ لأي نوع نبات، اهم حاجة المية تكون مفلترة. ابعد تماما عن مية الحنفية او مية الصنبور اللي هي من الحنفية على طول. تماما تأكد ان الموضوع بنسبة 50% ممكن ينجح معاك وممكن يفشل معاك طبعا. لكن لو استخدمت مياه مفلترة بنسبة 90% أو 95% هينجح معاك. طبعا لو استخدمت العقل اللي فايقة ورايقة ومش متضايقة زي ما قلت لحضرتك، وجربت واستخدمت مياه مفلترة في برطمان، وجربت واستخدمت فيتامين سي الفوار اللي الناس بتتكلم عنه ان هو بيعمل المعجزات في برطمان، واستخدمت جل صبار الالوفيرا في برطمان. وزي ما حضرتك شايف، ادي الفوار فيتامين سي اللي الناس بتتكلم عنه ان هو بيعمل المعجزات، وادي مية، وادي صبار الالوفيرا، والنتيجة واضحة. اول برطمان ده صبار الالوفيرا، تاني برطمان ده كان جزء من صبار الالوفيرا، تالت برطمان ده مياه مفلترة، وده فيتامين سي. والنتيجة واضحة جدا، واظن مش محتاج ان انا اتكلم. هنبتدي نشيل العقل اللي كانت في البرطمان. دي العقل اللي كانت في وسط فوار فيتامين سي، ولا عملت حتى جذر واحد، ولا ليه اي 30 لازمة زي ما الناس بتقول. وده عقل اللي في المية المفلترة، الجذور واضحة. وعشان تنقل النبات من الوعاء اللي كان في المية عشان تنقله لتربة، لازم تعمل اللي حضرتك شايفه ده بالظبط، عشان تعود النبات ان هو يتنقل من الوضع ده للوضع الجديد او المكان الجديد اللي هيبقى فيه، عشان ما يحسش بأي صدمات. وده مش معناه ان نبات الكاليوس او نبات السجادة بينجح بالطريقة دي بس. لا، حضرتك ممكن تقص العقلة وتحطها في التربة على طول، كده كده هيجزر وهيطلع معاك وهينجح بدون اي مشاكل. بس احنا بنعرض المشكلة اللي بيعاني منها ناس كتير. لما تيجي تنقل العقلة من المية، من البيئة المائية للبيئة الجديدة اللي هي هتبقى في القصيص، ساعات بيتعرض لصدمة وبيموت وما بيكملش. فحضرتك لازم تخلي العقلة تتأقلم من الوضع ده للوضع ده. زي ما حضرتك شايف كده، بتحاول تحط في الوعاء او الكوباية، او يعني الكوباية اللي قدام حضرتك تربة. كل شوية بتزود تربة عشان النبات والجذر يتعود على البيئة دي والبيئة دي تدريجيا.
عشان لما يتنقل للقصيص ما يحسش بفرق كبير ان هو اتغير مكانه من بيئة لبيئة تانية. وما تنساش لو عجبك الفيديو ادعمنا بلايك، وما تنساش تتابعني على الفيسبوك. هستناك عشان تتعلم كل تفاصيل وأساليب الزراعة المنزلية. هستناك. على فكرة الطريقة دي ما بتتعملش في يوم وليلة، لا، حضرتك هتقسم تعبئة التربة في الوعاء أو في الكوب على 3 4 أيام عشان النبات ما يتعرضش لصدمة.